عليكم البنات، السلام عليكم les chefs. انا غيزه من مراكش. غادي نعطيكم في هذا تشيز كيك. عندنا فيه ثلاثة ديال المراحل. المرحلة الاولى اللي هي البسكوي، فيه biscuit sans farine. ومرحلة الثانية هي تحضير ديال cheese اللي مخدوم بطريقة ديال صفر البيض ب sabayon. وفيه واحد بحال une gelée ديال ال fraise مخدومة ب la gélatine، هي الطبقة الفوقانيه اللي حمراء. دابا غادي نبداو ان شاء الله الرحمن الرحيم بال biscuit sans farine. biscuit sans farine عندنا فيه 500 غرام ديال بياض البيض، و500 غرام ديال سنيده، 225 غرام ديال صفار البيض، و114 غرام ديال بودره الكاكاو. ما فيهش الدقيق. كناخذوا بياض البيض، كنديروه في العجانه، يبدا يتخدم، يبدا يطلع بشوية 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 بشويه. من يطلع نص طلعه نبقاو نضيفو ليه السنيده، ديك 500 غرام السنيده نبقاو نضيفوها حتى يبدا يطلع شويه، نبداو نضيفو سنيده. وحنا كنضيفو داك السنيده نقسموها مثلا على ثلاثة المراحل حتى كتمتزج مزيان مع داك البيض ديال البيض وكتطلع مليح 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 مليح. كنطفيو العجانه ونحيدو ال bol ديال العجانه خارج العجانه، وناخذ داك 225 غرام ديال صفر البيض، كنضربوها بال fouet في شي بينيو غير بيدينا. وكنبداو كناخذوا واحد spatule كبيره، spatule en bois ولا، ونبداو ندخلوا داك الصفر البيض بشوي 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 في داك بيض البيض حتى تيدخل. من تيدخل داك الصفر البيض كنبداو نضيفوا داك بودره الكاكاو بعد ما نكونوا غربلناها جوج المرات ولا ثلاثه. بودره الكاكاو مغربله، ديك 114 غرام، كنبداو ندخلوها من فوق لتحت فوق لتحت حتى تتدخل مزيان. وكناخذوا واحد اللاطه كنفرشوا فيها papier cuisson وكنخويو فيها هذاك البسكوي ديالنا، وكنديروا الفران على 180 درجه. المدة الطهي هي 10 ديال الدقائق، من 10 حتى 15 دقيقة maximum، حيت هو كحل باش ما تشدش فيه العافيه، باش يبقى رطيطب ويجي هو هذاك. كيجي معلك، كيجي رطيطب ومعلك. هذا ما كان بالنسبة للبسكوي. بالنسبة لل cheese غادي نحتاجو فيه 400 غرام ديال la crème، و250 غرام د سنيده، 50 غرام د الماء، 10 د الصفار ديال البيض، 200 غرام ديال دانون مسوس، اي نوعيه. ما تنخدموهاش بالفرماج، كنخدموها بدانون مسوس ياك. وغنحتاجو المهم نكملو ال cheese هو الاولاني، عاد ندوزو لمرحلة اخرى. غناخدو هذاك 400 غرام ديال la crème، غادي نديروها mi-montée ونحتفظوا بها جانبا. وناخدو داك 250 غرام ديال السنيده مع 50 غرام ديال الماء، غادي نديروهم فوق النار في كاسرونه ثقيله. غادي نصوبو بهم un sirop A114. غادي نديروهم فوق النار، منين يبدا يدير الفقاعات عراض كنطفيو عليه العافيه. و pendant حنا فاش درنا هاد ال sirop كيطيب، كناخدو داك 10 ديال الصفر ديال البيض، كنديروهم في العجانه يتخدموا مليح. كيكونوا من صفار كيولي لونهم بيض. من كيطلع لينا كيولي صافي، طلع علينا البيض ولا لونو بيض ودار الكشكوشه، كنضيفوا له هذاك ال sirop اللي خدمنا، داك 250 غرام د السنيده مع 50 غرام د الماء. تخدموا على طريقه sabayon، كيولي كيلمع، كيولي لونه مائل للبيوضه. امتى كنزقاو من التحراك من العجان؟ امتى كنزقاو؟ كنبقاو نمسو la bassine من التحت حتى تولي باردة، ما كتبقاش سخونه. في الاول كتكون سخونة حيت درنا لها ال sirop، حتى تبرد. منين كتبرد صافي، الا برد البيض، الا برد sabayon ديالنا، صافي كنطفو عليها النار، كنطفو عليها ال pétrin، العجانه. صافي، فاش كنطفو عليها العجانه كنحيدوها، كناخذوا داك دانون، داك 200 غرام دانون مسوس، كنخلطوه مع داك 400 غرام د الكريمة mi-montée ياك. وكنعاودو ندخلو فيه، كندخلو داك الصفر البيض مع داك الكريمة وكنحطوها جانبا ياك. قبل ما نخويوها على داك البسكوي، قبل ما نخويو على ال biscuit sans farine اللي غيكون طاب لينا، وحنا حطيناه بطبيعة الحال، زولناه من ال papier من فوق واحد السربيته، وخدينا واحد ال cadre، اي كادر بغينا، كنطبعوا به داك البسكوي ديالنا ياك. وكنخويو عليه هذاك، فاش كنخلطوا الكريمة مع داك الصفر ديال البيض. الصابليون اللي طلعنا، داك كريم ال pimentée مع دانون مسوس، كنخلطوهم وكنضيفوهم على الكادر، كنعمرو الكادر مزيان. الا بغينا كنضيفو ليه شي فوسط من هذاك ال cheese هكا des petites cerises ولا طريفات ديال شي ستروزي مثلا واحد ستروزي واحد. حنا درنا، اش درنا؟ صوبنا واحد ستروزي بحال croustillant، درنا فيه 100 غرام ديال بودره اللوز مع 75 غرام د السنيده و100 غرام ديال الزبده، خلطناهم هكا باطراف الاصابع فرتتناهم فواحد ال papier cuisson، دخلناهم للفران، تقرمشوا، ولاو بحال شي بسكوي هكا مقرمش، ودوزنا ليهم شوية تحمار exprès، ولا بحال شي بسكوي فرتتيه. اش درنا حنا؟ فاش كنخويو، فاش كيخوي داك ال cheese كيفرتت شوية شوية شويه، باش فاش تكوني كتاكلي ال cheese ما يكونش غير هكاك ما فيه والو في الفم، تكون شي حاجة مكاسياه. صافي، كتخوي داك cheese ديالك، كتعمري الكادر حتى للحد، كتدخلي للمجمد يجمد، راك عارفه، على الاقل واحد 6 ساعات. ملي كيجمد صافي، راه المهم كتخليه في المجمد، كدوزي كتصاوبي دروكا الطبقة الفوقانيه. الفوقانيه عندنا فيها 250 غرام ديال ال fraise، ياك؟ هاد 250 غرام ديال ال fraise كنقبطوها، كنقطعوها des petits dés، وكنعصروا عليها واحد الحامضه، مثلا واحد عصير ديال الحامضه، شي جوج المعالق الحامض، غير باش ال fraise يحتفظ لينا على اللون ديالو. كنخليوها واحد شويه، عاد كنديروها فوق النار. منين كنديروها فوق النار، كنبقاو هي فوق النار وحنا كنمعسو في داك ال fraise، هي فوق النار وحنا كنمعسو في داك ال fraise، حيت غرضنا بداك ال fraise انه ينسجم مليح، ينسجم لينا مليح مع المسائل، زعما يرطاب رطاب، يولي يذوب مزيان. كنديروه بلا سكر، كنديرو ما درناش فيه السكر. منين كيذوب لينا داك ال fraise مزيان، كنكونوا هنا رطبنا واحد 10 ديال الوراق ديال la gélatine، درنا 10 رطبناهم في ماء بارد. ومنين خرجنا داك ال fraise، خدينا داك la gélatine، خدينا من داك ال fraise غير واحد شويه. بعدا يا ربي ضربناه بال mixeur، ميكسيناه، هذاك ال fraise ضربناه، ميكسيناه، طحناه، وخدينا منه غير واحد شويه، خلطنا فيه la gélatine. علاش؟ حيت لا درتي la gélatine مباشرة فوق من ال fraise كامل، بحال كيتوسخ هذاك ال fraise، ما كيبقاش فيه اللون مزيان، كيبقاش فيه اللون احمر. كتخلطي في واحد شويه، عاد كتخوي داك الشويه اللي بالجيلاتين في هذاك ال fraise، صافي، وكتخلي يبرد واحد شويه. بردناه، ما يبقاش سخون بزاف ديك الجيلاتين، المهم ما تبقاش tempérée، ما تكونش la température ديالها مجهده. كتجبدي ال cheese تاعك من فوق من ال congélateur، وكديري الشبكة بطبيعة الحال، كتزولي ال cercle وكتخوي فوق منه هذاك ال glaçage. هو هاك خدمناه. منين كتخوي عليه، صافي، بان لك شد، راه ما كتعاوديش. بان لك ما شدش مزيان، كتعاودي ليه طبقه اخرى. صافي، كتخليه كيجمع، راه فيه la gélatine مزيان، كتجمعو. درنا واحد شوية تاع الشكلاط، داك chocolat couverture، chocolat au lait، سرحناه، ذوبناه bain-marie، سرحناه وقطعناه مربعات، خليناه حتى برد مزيان وقطعناه مربعات، زينا به في الجنيبات، وفوق درنا داك chiffonnage، داك السكر تاع الزينه، داك السكر الزينة اللي كنطيبو، درناه هكا تنزوقو به. ولا الزواق كل واحد حسب الرغبه، تقدري تزوقي كيف ما بغيتي، واحد يقدر يزوق كيف ما بغى، هو كيجي زوين. فاش سولنا الشاف علاش ما درناش السكر مع ال fraise، قال لنا باش ما يكونش داك الشيء حلو بزاف، حيت داك الحموضة ديال ال fraise وداك الشيء، ديك l'acidité، كاين اللي تعجبو. وصافي، وبصحه والراحه.